اليوم سنرى تمرينين يتعلقان بمبرهنات رون. التمرين الأول كيتعلق بالشق النظري، والتمرين الثاني فيه الحساب. بالنسبة للتمرين الأول، لتكن اف دالة عددية قابلة للاشتقاق على ار، بحيث مهما يكون اكس كينتمي من ار اف بريم دي اكس كتخالف من الزيرو. السؤال الأول بين أن اف تطبيق تبايني. دونك أولا شنو كنقصدو بشي تطبيق تبايني؟ عندنا اون ابليكاسيون اف من اي هادي لونسومبل دو ديبار، هادي جي لونسومبل داريفي. امتى كنقولو انها تطبيق تبايني؟ يعني الا كان كل عنصر، هادي جي مجموعة الوصول، هادي مجموعة الانطلاق، كل عنصر مجموعة الوصول عنده سابق على الأكثر. يعني يمكنش يكون شي عنصر مجموعة الوصول ما عنده حتى سابق. مثلا هذا عنصر ما عنده حتى سابق، هذا عنصر عنده سابق واحد. يعني إما يكون عنده سابق واحد أو ما يكون عنده حتى شي سابق. معنى آخر عنده سابق على الأكثر. رياضيا كنعبرو عليها بما يلي: اف دو ا كتساوي اف دو بي. هذا كيستلزم أن ا كتساوي بي، أو إلا كانت عندك ا كتخالف بي فراه هذا كيستلزم أن اف دو ا كيخالف اف دو بي. دونك بالنسبة لنا حنا عندنا التمرين تكون اف دالة عددية قابلة للاشتقاق على ار، بحيث اف مهما يكون اكس من ار اف بريم دو اكس كتخالف من الزيرو. بين أن هذا التطبيق تباين. دونك غنعتمد البرهان بالخلف. نفترض أن هذا اف تطبيق غير تبايني. نفترض أن اف غير تبايني. دونك إلا كان غير تبايني غيتوجد لنا واحد ا و بي من ار تيل كو ا ديفيرون دو بي، و اف دو ا كتساوي لنا اف دو بي. ومنه يوجد عددان حقيقيان ا و بي، بحيث ا صغر من بي و اف دو ا كتساوي لنا اف دو بي. الآن غنضيفو مبرهنات رون. عندنا هاد اف بما أنها قبل الاشتقاق على ار راه متصلة على ار. دونك هاد اف متصلة على المجال ا بي ضمن ار، المجال المغلق قابل للاشتقاق على المجال المفتوح ا بي، و اف دو ا كيساوي لنا اف دو بي. ومنه حسب مبرهنات رول فيوجد واحد الألفا كينتمي لهاد المجال المفتوح ا بي تلك اف بريم دو ألفا كتساوي لنا زيرو. وهذا يتناقض مع معطيات التمرين، لأن عندنا مهما يكون اكس من ار اف بريم دي اكس كتخالف من زيرو، وهذا يتناقض مع معطيات التمرين. ومنه خلاصة اف تطبيق تبايني. تقول السؤال الموالي: نفترض أنه يوجد عدد حقيقي ألفا بحيث اف بريم دو ألفا أكبر قطعا من زيرو، و اف بريم متصلة على ار، بين أن اف تزايدية قطعا على ار. بالنسبة للرتبة ديال أي دالة على شي مجال ما، إما كتكون تزايدية قطعا على هذا المجال، أو تناقصية قطعا، أو لك يمكن تكون ثابتة. دونك هذا عندنا هنا مهما يكون اكس من ار اف بريم دو اكس كتخالف الزيرو. دونك بالتالي هادي مكيناش، متكونش عندنا هاد الاحتمال هذا، معندناش. بالنسبة للتناقصية قطعا ما كاين هاد الاحتمال كذلك مكاينش. علاش؟ لأن عندنا واحد الألفا بحيث اف بريم دو ألفا كبر قطعا من الزيرو. دونك بقالنا احتمال أن هاد اف تكون كتغير الرتبة ديالها. هنا كذلك غنعتمدو على البرهان بالخلف. دونك نفترض ثانيا، نفترض أنه غتوجد لنا واحد بيتا، أنه يوجد واحد البيتا ينتمي إلى ار، بحيث اف بريم دو بيتا صغر قطعا من الزيرو. دونك ولدينا حسب معطيات التمرين اف بريم دو ألفا أكبر قطعا من الزيرو. وهنايا وجدنا افترضنا أن كاين واحد البيتا
اف بريم ديال واحد البيتا صغر قطعا من الزيرو. دونك هنا غنوظفو مبرهنة القيم الوسطية، ولدينا اف حسب معطية التمرين عندنا راه اف بريم متصلة على ار. دونك بالتالي يمكننا نوظفو مبرهنة القيم الوسطية، ومنه حسب مبرهنة القيم، لأن عندنا اف بريم دو الفا مضروبة في اف بريم دو بيتا سقطا من الزيرو. دونك ومنه حسب مبرهنة القيم الوسطية لدينا غيتوجد لنا واحد العدد مثلا نسميوه سي كينتمي لهذا المجال على حساب شنو خدينا. إلا كان حسب إلا كان الفا صغر من بيتا دونك غيكون كينتمي لهذا المجال الفا بيتا، تيل كو اف بريم ديال هاد سي كتساوي لنا زيرو. ولا كان عاود الحالة الثانية إلا كان بيتا صغر من الفا دونك نفس الشيء غتوجد لنا سي كينتمي لهذا المجال المفتوح بيتا الفا تيل كو اف بريم ديال هاد سي كتساوي لنا زيرو، وهذا يخالف معطيات التمرين. التمرين دونك ومنه مهما يكون اكس كينتمي ل R فإن اف بريم دو اكس أكبر قطعا من الزيرو، وهذا يعني أن اف تزايدية قطعا على R. ننتقل للتمرين الموالي، ذلك كنكونو أجبنا على هذا التمرين. Alors soit deux fonctions u et v continuent sur l'intervalle fermé à b tel que u de a كتساوي لنا v de b et u de b كتساوي لنا v de a. Montrer qu'il existe si qui appartient à l'intervalle fermé a b tel que u de c كتساوي لنا v de c. دونك هنا شنو مبرهنة غنخدمو مبرهنة رول أو مبرهنة القيم الوسطية سنرى ذلك on considère بعدا نعتبر ou bien considérons la fonction نعتبر الدالة في المعرفة بميلي. دونك في دو اكس شنو غتكون هي فرق هاتين الدالتين كتساوي لنا u دو اكس موان في دو اكس. الوغ لدينا نحسبو في دو a في دو a كيتساوي لنا u دو a موان في دو a كيساوي لنا u دو a هاد موان في دو a في دو a راه كتساوي لنا u دو b دونك موان u دو b. نحتفظ بهاد النتيجة. الآن نحسبو في دو b. في دو b كيساوي لنا u دو b نعوضو هنايا u دو b موان في دو b. الآن نشوفو في دو b شنو كتساوي لنا. في دو b هي u دو a كتساوي لنا u دو b موان هادي عفوا موان u دو a كتساوي لنا موان u دو a موان u دو b. دونك شنو غيكون عندنا جداء ديال في دو a نضربها في دو b شنو غتعطينا دونك هاهي في دو a هاهي في دو b غتعطينا موان u دو a نضربها في عفوا ناقص u دو b لو تو او كاري. دونك الصغار أو تساوي زيرو لأن معندناش معطى كيقولنا أن هاد u دو a و u دو v شي وحدة فيهم ولا بجوج كيخالفو الزيرو. دونك ومنه دابخي لو تيوريم دو فالور انترميديير عندنا هاد في راه كونتيني سوغ لانترفال هاد لانترفال فيرمي ا بي لأن
كمجموع دالتين أو فرق دالتين كما بغينا نسميوها متصلتين على هذا المجال هذا. دونك d'après le théorème des valeurs intermédiaires يوجد il existe واحد السي كينتمي هذا الانترفال فهمي حبي عندنا هنا او ايكال أو تساوي tel que هذا في دو سي كتساوي لنا زيرو، في دو سي كتساوي زيرو، يعني يوجد سي كينتمي لهاد الانترفال فيرمي ا بي tel que في دو سي هي اي دو سي اي دو سي موان في دو سي، يعني tel que اي دو سي كتساوي لنا في دو سي، ومنه المطلوب. ننتقل للسؤال الثاني، أو لا هو في الحقيقة كأنه تمرين مستقل، مكاينش علاقة بين هاد السؤالين. En utilisant le théorème de Rolle montrer qu'il existe واحد السي كينتمي لهاد الانترفال اوفير 0 بي سور دو tel que كوس دو سي على واحد زائد سي وكاري كتساوي لنا ارك طونجون دو سي مضروبة في سينوس دو سي. نفس الخطوات كما ذكرنا سابقا، كان هاد السي بعدا كنعوضوها بإكس وكنرجعو هادي لهاد الطرف الثاني. دونك يكون عندنا هنا باش نعرفو هادي المشتقة ديال اش من دالة. دونك كوس دو إكس بحيث أننا نعاد مثلنا في واحد العدد سي، كوس دو إكس على واحد زائد إكس أو كاري ناقص أرك طونجون دو إكس مضروبة في سينوس دو إكس. هادي يمكننا نكتبوها على هاد الشكل باش تزيد توضح لنا الأمور. دونك كتساوي لنا هادي واحد على واحد زائد إكس أو كاري مضروبة في كوس إكس. دونك هنا يمكننا نغيرو لهم الترتيب ديالهم، نكتبو هنا موان سينوس دو إكس مضروبة في أرك طونجون دو إكس. دونك هذه المشتقة هذه نعتبرها واحد المشتقة، مثلا نسميوها اش بريم، اش بريم دو إكس مثلا كتساوي لنا هاد التعبير. دونك شكون هي اش دو إكس؟ الدالة اللي اشتقيناها وعطيتنا هاد التعبير هذا. دونك هذا واضح أنها مشتقة جداء دالتين. اش دو إكس هي دونك مشتقة جداء الدالتين أرك طونجون مع الكوس دو إكس. دونك هنا كتساوي لنا أرك طونجون دو إكس في كوس إكس. دونك هاد الدالة راه متصلة على المجال المغلق 0 بي سور دو قابل للاشتقاق على المجال المفتوح 0 بي سور دو. دونك هادي هو نحسبو الآن الصورة ديال أرك طونجون دو زيرو عفوا اش دو زيرو مع اش دو بي سور دو. ولدينا nous avons اش دو زيرو كتساوي أرك طونجون دو زيرو في كوس زيرو اللي هي واحد، دونك غتعطينا أرك طونجون دو زيرو اللي هي زيرو في كوس زيرو في واحد، دونك غتعطينا زيرو. اش ديال بي سور دو كتساوي لنا أرك طونجون ديال بي سور دو مضروبة في كوس بي سور دو. كوس بي سور دو غيعطينا زيرو نضربو في هاد التعبير غيعطينا زيرو، دونك كتساوي لنا زيرو. دو اش دو زيرو كتساوي لنا اش ديال بي سور دو. وعندنا قلنا شروط متحققين، هاد اش كونتيني دونك باش نربحو الوقت فقط عندنا اش continue sur l'intervalle fermé 0 p sur 2 h قابلة للاشتقاق
sur l'intervalle ouvert 0 P sur 2. Et nous avons H de 0 qui est H ديال P sur 2. Donc d'après Rolle, d'après le théorème de Rolle, il existe واحد C qui ينتمي هذا l'intervalle fermé 0 P sur 2 tel que H' de C qui يساوي 0 ou encore بمعنى c'est-à-dire يوجد واحد C كينتمي لهذا المجال مفتوح 0 P sur 2. Donc H' de C هاي نعوضو هنايا يعني واحد. دونك نكتبو هادي مباشرة نعوضو إكس بسي. دونك أي ومن هنا النتيجة المطلوبة. دونك باش نربحو الوقت منبقاش نعوضو كل مرة. دونك غنوجدو أي كوس دو سي على واحد زائد سي أو كاري سي أو كاري كيساوي لنا أرك طونجون دو سي في سينوس دو سي مضروبة في سينوس دو سي. إذن شكرا لكم، وإلى نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.